تريح مشوى حوت في port قليبية الصباح بكري، هذا اقوى bon plan تنجم تعملوا لنا، واكثر حاجة نصحوني بها القليبيه الكل من اللي جيت. والبداية مع 4:57 خرجنا من الدار انا وصاحبي ماركوس، وصلنا 5:30 لل port. هذا هو كما تشوفوا ما شاء الله، اما الطقس كان نو مش هو، وفماش برشا حوت، علاش لقيناه فارغ، وزيد متاع المشوى لقيناه مسكر. مش كاتبه لنا اليوم، فدخلنا طول في ال plan B، خذينا تاكسي لل marché باش نعملوه غاديكا، اما طلعوا يحلوا 8، فعملنا قهوة لين جاء الوقت، مشينا ناخذوا نلقاو تنوع كبير ما شاء الله، وزيد ظاهر لنا كل شيء ممتاز وفرشك، déjà الحوت معروف على قليبيا. وخذينا كيلو كالامار ورطل chouvrette تكلفوا لنا 70 دينار، وتعدينا لل resto هذا وين شويناهم كما تشوفوا في المشهد. نودكم ولا نشاهيكم وما نحكي لكمش على الريحه. من بعد ركحنا طاولتنا وزدنا سلطة مشوية من ال resto، والشويين تكلفنا الكل في الكل 10,000، يعني الكل في الكل 80 دينار. وخلينا ندخلوا في الصحيح، اخيرا كلينا حتى احنا تعذبنا مصبحين، وزيد من 5 ل9 واحنا ندور ونجريو عليه المشوى، وبرجوليه ملا بنا. وهذا كان راي صاحبي ماركوس. ده بيداوم النعمة. والشكر والحمد لله حمدا كثيرا على النعمة هذه، واللهم احفظها من الزوال وأدمها نعمة علينا. بالرسمي ديما لازمنا نقدروا نعم ربي علينا ونشكروه. والسلام عليكم يا أحلى ناس.